تبارك الله عليكم، كلشي بخير مزيانين. درنا له هاد الزواقه هذه بالماكينه. دابا بغيت نشارك معكم الخدمة ديال العقيدات ديالو كيفاش كطلع التركاب ديال. هنا غادي ندير له واحد هذه تبقى فتحه هنا ديال الكو 6 العوينات باش كتدخل الراس ديالها ان شاء الله. كنديرو بواحد المفيتله كنزنزن العوينات هنا كيجي مفتوح، كنديروا له الدريز ديالو هنا في الكو اولا داكشي اللي طلبوا لنا كنصايبوه. نديروا له ديك الكورميطه، وهنا كنديروا له واحد العوينات باش كتلقى المراة كيفاش تدخل الراس ديالها. ضروري كنديروا واحد 8 د العقيدات فيهم العوينات ديالهم باش كتدخل وتخرج العقدة. وهنا كنعملوا الدريز ديالو متصل في الكو. ونشوفوا كيفاش غادي يجي ان شاء الله. بقاو معنا الاخوان ان شاء الله، غادي نوريكم طريقه كيفاش تركيب العقد بالطريقة الصحيحة. حيتاش العقد الا ما كرفتيهمش خصك تضرب لهم واحد الضربة هنا من التحت. هانتوما الاخوان بالطريقة الصحيحة هي ملي كتضرب العقدة من التحت. اللي بغى يستافد معنا الاخوان يبقى معنا حتى الاخر.